هذا الحكي ما يفيد. انت وين؟ انا بالبيت وتعالي بسرعة. سدي، انا جايك. كموله، اروح للشركة، ادفع التامينات، اجيب الخدامه، تمشي مثل الساعة الشهر كله. ماما يمين، ماما يمين، ماما يسار، ماما يسار. هو يجي راس الشهر تنقلب علي طنطل، حتى صياح تصيح علي. انت تصيح عليك؟ انت حوبه. انا خابرته لابو الشركه، قلت له عندي مشكلة وياها، ما دا اعرف اتفاهم وياها، فانت تعال حل اياها. فهو هسه قاعد جوا هو وياها دا يتفاهمون. بهي بهي، نهي نهي نهي، بوتيتا تشاب بوتيتا تشاب. بابا، انت بس فهميني، منو مضوجك؟ كركم كركم. اقول لك، هم كانوا يتفاهمون بالمطبخ. اي. واضح. مهاتما غاندي ميتاب باتشان. نقدر نقول MBC بوليود. انت متاكدة هاي هنديه؟ والله المفروض هيك. من.